السلام عليكم. دونك في هذا الفيديو اللي غنشرحوا فيه ليكزارسيس ديال البويسونس غنذكر بلي بروبريتي لانكم نتوما استعملتوا لي بروبريتي اللي ما كاينينش. اذا غنذكر بلي بروبريتي اللي ما خصناش نفوتوهم في ليكزارسيس وحتى في لي زيكزارسيس ديال لي بويسونس. اذا لا بروميير بروبريتي راه باينين، لا بروميير ولا دوزيام ديال لا مولتيبليكاسيون كيكون عندنا لا ميم باز ولا كيكون لو ميم اكسبوزون. هنايا لا ميم باز كتبقى لا ميم باز، ولكن لي زيكسبوزون كيكونوا مختلفين. اذا كنديروا ان بلس ام هنا كيكونوا لي باز مختلفين ولكن كيكون لو ميم اكسبوزون. اذا كنديروا ا فون بي هانتوما اون غارد ليكسبوزون، وهنا ا فوا بي كنكتبوها ا فوا بي ولا ا بي. pour le quotient pour le quotient ا كتكون عندنا لا ميم باز ولا ما كتكونش لا ميم باز. الا كانت لا ميم باز راه كيكونوا دي زيكسبوزون ديفيرونت، دونك كنديروا ا اون غارد لا باز كاع اللي بحال كن ان موان ام. اذا كل وحده عندها هذه كنديروا فيها بلس، هنا كنديروا موان، وهنا عاوتاني فاش كيكون عندنا كيكونوا لا ميم لو ميم اكسبوزون كنديروا ا سور بي كيما هي وكنجمعوهم في ان سول اكسبوزون، بحال كيما كنديروا في الغاسين كاري. الغاسين كاري الا عندهم في الضرب والقسمه، الا كان الغاسين كاري كنفرقوه، كل واحد كنديروا ليه الغاسين كاري. هادشي اللي كنديروا له، كل واحد عنده لا بويسونس ديالو، بغينا نجمعوهم في بويسونس كنجمعوهم هادي وهادي. دونك اللي تبقاو اللي غيتخربقوا لكم شويه هي هاد لا تخوازيام اي لا بروميير، وكاينه لا سانكيام اللي هي تري امبورطونط. كيكون لنا اون سول باز avec deux exposants n m, donc on fait la multiplication n fois m. هادشي اللي كاين عندنا اللي غنحتاجو في ليكزارسيس. الا مشيت دابا نبدا، اما غنخرجش على هادشي. الا بديت دابا بلا بروميير اكسبرسيون عطينا 2 à la puissance 5 je crois, 2 à la puissance 4 fois 5 à la puissance 4, 2 à la puissance 4 fois 5 à la puissance 4 divisé par 10 à la puissance 10 à la puissance 5. Voilà. Là, est-ce que vous on remarque que 2 fois 5 ce sont des bases différentes mais ont le même exposant. On va dire heady. Donc égal à 2 fois 5 à la puissance 4 sur 10 à la puissance 5 égal à 2 fois 5, 10 à la puissance 4 sur 10 à la puissance 5. Donc j'ai le quotient de deux puissances qui ont la même base. Hier on a dit, on garde la base commune. Il y a 10, 4 moins 5 égale à 10 à la puissance moins 1. هنا كنتعاملوا مع لا كيسيون. لا كيسيون واش قال لنا كالكولي؟ الا قال لنا كالكولي خصني نحسب نحط لو ريزولتا في الاخر. قال لي سامبليفي ولا اكريغ سو فورم ديال بويسونس، كنوصل هنا كنحبس. الا بغيتي من عندك نتايا تزيد، عندنا قلنا نزيد هادي الا ملي كيكون عندنا لا بويسونس نيجاتيف كنرجعوها لو دينوميناتور باش تولي بوزيتيف. كتقلبوا لو نومبر لانفيرس. اذا ا موان 1 سور ا هي 1 سور ا على بويسونس ان. غير الله يرضي عليكم كنبدلو لو سين ديال ليكسبوزون. ليكسبوزون هو اللي كيتبدل لو سين، لا باز كتبقى هي. اذا باغ اكزومبل هنا دابا الا بغيت ندير 1 سور 10 على بويسونس 1 و 10 على بويسونس 1 هي 10. اذا ديما ملي كتلقاو ان نومبر ما عندوش لا بويسونس ديالو ليكسبوزون ديالو هو 1. غنمشي لا دوزيام 7 à la puissance 18, 7 à la puissance 18 sur 7 à la puissance 3 à la puissance 15, à la puissance 5 pardon. هنا ما ننساوش خصني بعدا
هنا نطبق هاد لا بروبريتي هادي. اذا 7 على بويسونس 18 sur 7 على بويسونس 3 fois 5 هي 15. عندنا دابا غنطبقوا هاد لا بروبريتي هادي. دونك 7 على بويسونس 18 moins 15 ايكال 7 على بويسونس 3. ما قالش ليا كالكولي باش ندير 7 fois 7 fois 7، دونك غنخليها هكا. كاين فيكم دونك باش نهضر على لي زيرور اللي كيداروا، كاين اللي كيمشي يحسب هذه بوحدها، بدا 7 على بويسونس 3 يدير 7 fois 7 fois 7 باش يحسبها عاد يديرها على بويسونس 5. لا، ديما فكروا في هذه كتهنيك من دوك المشاكل. الا مشينا ل 3 على بويسونس 2 sur moins 3 على بويسونس 5، 3 على بويسونس 2 sur moins 3 على بويسونس 5. قلنا واحد القضيه ديجا قلتها لكم، هاد لو سين موان اللي كيكون هنايا، لو سين موان الا كان ليكسبوزون باغ اكزومبل موان 3 على بويسونس 6، ليكسبوزون بير بحال 0 2 4 6 8 10 12 كيولي بوزيتيف، هادي كيمشي موان كتعطينا 3 على بويسونس 6. الا كان ليكسبوزون ان بير بحال 1 3 5 باغ اكزومبل، الا درت هنايا 5 غادي يبقى لو سين، ولكن غنحطو بوحدو بلا لي بارونتيز وندير موان 3 على بويسونس 6. وهذا الشيء اللي غندير لان عندي ما عنديش لا ميم باز وما عنديش لو ميم اكسبوزون، ما يمكنليش ليا نطبق حتى شي بروبريتي من هنا. اشنو غادي ندير؟ غنشوف بعدا مع داك لو سين موان ليكسبوزون ان بير، يعني غادي يبقى، غندير بوحدو وندير موان 3 على بويسونس 5. هاد لو سين موان قلنا دائما نقدر نطلعوه للفوق ولا نحطو سور لو تري. غنحطو هنايا وندير 3، عندي دابا لا ميم باز 3 على بويسونس 2 moins 5 égale à moins 3 à la puissance moins 3. حيت هنا j'ai perdu 5 j'ai gagné 2. نقدر نخلي هاد لو موان هو ما عندي ما ندير ليه 3 على بويسونس moins 3، نقدر ندير فيها 1 sur 3 على بويسونس 3، ولا حتى الا خليتيها هكا راه صحيحه. moins 2 على بويسونس 5 moins 2 à la puissance moins 5 هي اللي عندنا تما، moins 2 à la puissance moins 5 sur 2 à la puissance 2. اشنو غادي ندير هنايا؟ هنا الا كتلاحظوا هنا 5 امبير، يعني غيبقى ليا موان لبرا 2 à la puissance moins 5 moins 2، حيت كيولي عندي لو ميم كوسيون ايكال ا موان. باش نوضح لكم مزيان نحيد بلا لو سين موان باش كنعزلو، حيت هنا كيخروقني الا كان مع دابا معزول لو سين موان كنديرو 2 à la puissance moins 5 moins 2 égale à moins 2 à la puissance moins 7 égale à moins 1. إذا هنا عندي لو سين غنبدل موان 7 غتولي 7، ولكن لو نومبر كيولي في لو دينوميناتور. نتوما غنمشي لا ديرنيير اللي كان عندكم فيها دي بروبليم، و حتى هي غتبقاو فيها هاد لي بروبريتي هادو. الا مشيت كتبت عندنا 2 إذا شنو عندنا 5 à la puissance 6، 5 à la puissance 6 fois 2 à la puissance moins 5 fois 2 à la puissance 12, tous divisé par 2 à la puissance moins 3 fois 5 à la puissance 2 fois 4 à la puissance 5 est égal. ونشوفوا دابا كيفاش غنخدم باش نستعمل لي بروبريتي. غنعزل بعدا حيت عندي لو برودوي، يعني ما عندي لا لو دينوميناتور كومان لا والو، غنعزل بعدا. وانا كاع كنفضل واحد القضيه اللي كيكون عندي هكا نطلع كلشي للفوق، ما يبقاش كاع عندي لا فراكسيون. هانتوما شنو غادي ندير؟ نرجع لهنا 5 à la puissance 6 fois 5 à la puissance 2 غنطلعها لهنا، اش غتولي 5 à la puissance moins 2 كيتبدل ليها لو سين. هانتوما هادي ها هي طلعتها ما بقاتش في لو دينوميناتور fois 2 à la puissance moins 5
فوا هادي غنطلعها للفوق، هاد 2 على بويسونس موان 3 غتولي 2 على بويسونس 3 فوا حتى هادي غادي نطلعها 4 على بويسونس موان 5 فوا هادي راه بقات بلاصتها هي 2 على بويسونس 12. ياك مزيان؟ دابا اللي لقيتو فيه مشكل نتوما بزاف هي هاد 4 هادي قلتو بقات بوحدها. شوفوا شنو غادي نديرو لهاد 4 هادي. عندي بعدا 5 غادي ندير ايكال 5 على بويسونس 6. مازال كاع ما غنجمع حتى حاجه حتى نفك ديك موان 4 موان 2 فوا 2 على بويسونس موان 5 فوا 2 على بويسونس 3 فوا اشنا هي 4. 4 هي 2 على بويسونس 2 هي 2 فوا 2. هاد 4 هادي هي 2 على بويسونس 2. عاد ندير لا بويسونس موان 5 فوا 2 على بويسونس 12. اذا دابا غير 4 فكره باش تطلع ليا هادي باش نقدر تولي عندي 2 2 2 مزيان. مازال ما غاديش نجمع حتى نحيد هاد لي دو بويسونس تكون عندي غير وحده. غندير 5 على بويسونس 6 فوا 5 على بويسونس موان 2 فوا 2 على بويسونس موان 5 فوا 2 على بويسونس 3 فوا 2 على بويسونس 2 فوا موان 5. اذا لا مولتيبليكاسيون هي موان 10 فوا 2 على بويسونس 12. دابا اجيو دابا هنا عندي لا ميم باز غتعطيني 5 على بويسونس 6 بلس موان 2. هنا 2 حيتو ماشي ضروري يكونوا غير جوج راه يقدر يكونوا بزاف بحال دابا هنا 2 كنجمعو موان 5 بلس 3 بلس موان 10 بلس 12 est égal à 5. هنا كنخسر جوج كنربح 6 دونك جي غاني 4 فوا 2. هنا كنمشي للبغويا ما عندي ما خسر والو. نشوف الارباح رابح 12 حيت عندي بلس و 3 بلس اذا رابح 15. j'ai perdu 10 et 5 حيت موان 5 موان 10 donc j'ai perdu 15 donc j'ai gagné 15 j'ai perdu 15 15 plus moins 15 هي 0 تعادل donc 2 à la puissance 0 égale 5 à la puissance 4 fois أي nombre 2 3 4 5 6 à la puissance 0 égale à 1. وحده اللي ما كايناش هي اللي كنزيرو هنا ولكن نتوما كاع ما عندكم. اذا اي نومبر عندكم هنا راه ايكال ا 1 دونك فوا 1 ايكال 5 على بويسونس 4. شوفوا كي كانت وكي ولات ما زدت حتى حاجه من عندي لي بروبريتي ما فتهمش. اذا غير لي تكنيك اللي كنزيدو حنا من عندنا هو نفكروا شويه ملي كتكون عندي هاد 4 هادي ما نبقاش نتفرج فيها خاصني نفكر بلي 4 هي 2 على بويسونس 2. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.